أهلا بيكم في كورس التصميم الاحترافي على برنامج الارتكام. النهاردة قلنا دروسنا وقلنا حلقاتنا في كورس الثري دي. هنبتدي بإذن الله بأمر شيب إديتور. طبعا أمر شيب إديتور من الأوامر المهمة جدا، برغم بساطته في ناس كتيرة قوي ما بتستخدمهوش. يعني ممكن تلاقي واحد عارف الأمر كويس بس ما بيعرفش ازاي يستخدم الأمر إن هو يطلع تصميم، أو مش متخيل، ما عندوش الفكرة. مع اني يمكن 30% من شغل الثري دي دلوقتي في السوق بالأمر ده بس. تمام. نعمل بيه اوض زي اوض المهرجانات. تمام. بنعمل بيه الكوبوتونيه وهو زي التنجيد ده. بيتعمل بيه كذا حاجة يعني. هنشرح الأمر ونتكلم في الأمثلة بتاعته. بحدد الفيكتور بتاعي وبخش على أمر الشيب إديتور كده. تمام. أول حاجة عندي بتبقى بلان. بلان دي يا جماعة بتعمل زي حتة بلاطة كده. بحدد ارتفاعها هنا وليكن 10 ملي. تمام. عشان تعمل لي البلاطة بتاعتي زي ما احنا شايفين كده معايا. امر بسيط جدا مفيهوش اي حاجة. كل اللي انت بتعمله انك بتحط ستارت هاي هنا بس. ان هي كده كده مش محتاج ولا الزاوية ولا الاربع اوامر اللي احنا هنتكلم فيهم دلوقتي دول في حاجة، لان هي هتعمل البلاطة. تمام. طب ايه بقى موضوع الاشكال دي؟ هنقولها دلوقتي. طبعا احنا هنشرح كل حاجة عن غير جديد عشان الناس تعرف ازاي احنا بنصمم. كل حاجة تبقى عن غير جديد. وطبعا أنا مش هشرح اد وسبتراكت وميرج هاي وميرج لو وريبليس في الدرس ده، لان انا هتكلم في درس لوحده عن النيارات وازاي افصل ما بين النيارات وازاي اشغلهم في شغلي لما نخش شوية في التصميم يعني. تمام. طيب بالنسبة للنود اديتنج ديت، خلينا نقولها طالما نزلنا تحت. اوامر النود اديتنج كلها معاك. اي حط نقطة هنا معايا. اس عشان تعمل ده كده معايا. طبعا الميزة الجميلة في 2017 انك بتتخيل 50% من التصميم وترسمه فيكتور، ولما التصميم يتعمل قدامك تبتدي تعدل الفيكتور عشان ياخد معاك شكل ال 3D ايا كان بقى الشكل اللي في دماغك. تمام. ده بالنسبة لأمر بنان خلصناه. نقول ابلاي. نخش في الأمر اللي بعديه. تمام. ان هو راوند. راوند بيعمل لك زي قوس. تمام. على محور ال 3D في المحور التالت اللي هو ده. بص. تمام. زاوية القوس بتتحدد على حسب الزاوية دي. يعني انا لو رفعت الزاوية دي كده، طبعا الزاوية دي 45 زي ما احنا شايفين. كل ما ارفعها كده، كل ما الاكس التالت او المحور التالت يزيد اللي هو الزد. بص الزد عندي ننزل ده كده. طبعا المؤشر بتاعي في التصميم ال 3D عامة هو الزد ده. بفضل كده امشي بالزد بتاعي كده عشان اشوف النقطة دي كام. اعلى نقطة بقت 12.7 اهي. اقل نقطة اهي 3 ملي. الزد اهي. تمام. هسيبها نونيمت زي ما هي واصمم بالمؤشر. انا في دماغي مثلا شكل كورة، شكل مؤشر معين، واخدة كيرف معين في الزد، عايز انفذه. تمام. ما بحترمش الايه، ما بحترمش المقاس. اكون ده محترم الزاوية مع اول اختيار نو ليميت. طب لو قلت له ليميت تو هاي، تمام، ما عملش هنا حاجة عشان مش مديله هاي معايا. خلينا مثلا ليميت تو هاي ونعمل له هاي 5. بص هنا عمل ايه. خلينا كده نشيل خطوط من هنا عشان نشوف الدنيا فيها ايه.
خد الزاوية بتاعت الكيرف ده، تمام، اللي انا بحددها له من المؤشر ده، وعمل لي الباقي حتة عدلة زي ما احنا شايفين كده. بص لو نزلت ده كده شوية، شايف الحتة العدلة بقت صغيرة خالص اهي. طب لو نزلته كده سنة كمان، الحتة العدلة مش هتظهر. ليه؟ لأن انت نزلت أقل من زد 5 معايا. يعني انت لو حطيت كده المؤشر هنا، بص الزد عندك كام؟ 3.6 من 10. تمام. لكن لو رفعت الزد هيبقى زي ما انت شايف كده معايا. طب ايه موضوع سكين تو هاي؟ قال لك موضوع سكين تو هاي، انا مش هظبط لك الزاوية، انت هتديني سكين تو هاي 5، وفي الداير او في السكوير معايا هظبط ال5 دي على اساس انك عايز ان اعلى نقطة 5 والباقي ينزل بكيرف. مهما كان انا هغير هنا، هو نفس الشكل. لاحظوا معايا كده، بص الكيرف اهو. بص لما زودت كده اتغير بشكل بسيط قوي، بس اعلى نقطة عندي هي ال5 معايا. طبعا لما زاد كده بقى شكله يعني مش قد كده. ليه؟ لان بص، تمام. طبعا انت بتنفذ الشكل بتاعك على حسب التصميم اللي انت عايزه معايا. طيب لو حطيت ستارت هاي، خلينا بس نقول كونستانت هاي وبعد كده نقول ستارت هاي. هنقول كونستانت هاي يعني حاجة زي كده مثلا. خلينا نخفي اللاير ده ونروح على لاير جديد نظهر الخطوط، بس الكونستانت هاي عايزين نقولها على ده. طيب انا لو حددت ده وده، تمام، وقلت له كونستانت هاي وقلت له راوند برضه، لاحظوا معايا دي كونستانت هاي. رفعت كده سكنت هاي، هاي 10، تمام، وقلنا كونستانت هاي. طبعا هو كان عامل كده في الأول عشان ما كنتش حاطط له قيمة، فما كانش مفعل كونستانت هاي، تمام. اتفعلت لما حطيت قيمة تحت معايا. ايه بقى موضوع كونستانت هاي ده؟ قال لك انا هحاول اوصل لل10 ماشي بأقرب نقط. بمعنى ان انا لما كنت اعمله سكين تو هاي كان بيوزع الطول مع العرض، يعني كل ما العرض ده بيزيد كل ما هنلاقي اعلى حتة 10 معايا. شايفين الزد تحت 9 و6، او جيت الزد هنا بقت 2 و3، او جيت من الزد هنا 1 و8. ليه؟ عشان المسافة ما بين الخط ده والخط ده مسافة صغيرة فطلع فيها زد قليلة، لكن المسافة هنا كبيرة فطلع فيها أقصى زد معايا. يعني هنلاقي أقصى زد برضه هنا 8 و8، هنا هتلاقيها 9 وهكذا. بصوا معايا أعلى نقطة هنا إن هي في الحتة دي عشان أقصى عرض معايا. طيب لو قلت له كونستانت هاي، بصوا حاول إن هو يوزعها ال10 يخليني كل التصميم بتاعي سوا واحد 10 مللي زي ما احنا شايفين كده، تمام. بس طبعا ما احترمش الشكل وانا احترم الكيرفات. هنلاقي بص هنا مطلع عملها 8 و7 وشكلها مش قد كده، عملها هنا وشكلها مش قد كده. طب هي لها استخدام في ايه؟ انت بتوريها لنا عشان تورينا ان شكلها متعب؟ اقول لك لا، ما انت ممكن حاجه زي كده لما تيجي تصممها، تمام، اعملها راوند، انا هنا كونستانت هاي، تمام، ونجيب ستارت هاي 0 ونجيب الهاي 10 معايا. طب بالشكل ده. طب والسكين تو هاي لاحظوا كده معايا الفرق.
مفيش فرق كبير. قالك عشان الحتة دي ضيقة مش ضيقة اوي. طب لو عملناها كده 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 هتبتدي الدنيا تبان. ماشي، ده كده سكين تو هاي. اقصى عرض اللي هو ده، فتلاقي هنا الزد مرتفع معايا. طب لو عملتها كونستانت هاي، بصوا شايفين بقت سوا 1/10، وما احترمش الايه الدقيقة والوسع اللي في الخطوط معايا. موضوع الدقيقة والوسع اللي في الخطوط هنشتغل بيه في الأمر الجاي على طول، اللي هو تورين سويب. فالناس تخلي بالها من الموضوع، إن كل ما الخط بيوسع كل ما بتطلع زد كبيرة، زي موضوع الفيبت كارفنج. كل ما الخط بيوسع كل ما البنطة بتنزل عمق زيادة. تمام. طيب نقول حاجة تاني. بص، ده كده الزاوية بتاعتك بالموجب، فالتصميم بتاعك بالموجب. ماشي، أنا مش عايز أشرح الطرح من هنا. خلينا نقول الطرح في النيارات عشان الناس متلخبطش. لا، خلينا نقول الطرح من الزاوية بس معايا. وطبعا كل الأوامر دي بأشكالها بتتطبق في الطرح زي ما شرحناها دلوقتي. فرق بس بدل ما هي موجب، لا دي هتبقى سالب معايا. طيب نخش على سكوير. تمام. سكين تو هاي ونعمل له هاي 12 مثلا. تمام. لو تلاحظوا انا عامل كده، شفتوا كان عامل ازاي؟ يقول ان ده أنا نهائي يعني، عشان كنت معلم مؤشر في الراوند، فلما جيت اخترت سكوير كان معلم مؤشر. المهم نفس الكلام، اول حاجة نو ليميت، محترم المؤشر بس. كل ما بزود مؤشر كل ما بيزود زد. ماشي، لان انا مديله الزد بتاعه مفتوح. احترم المؤشر بتاعي واعملهولي. طب لو قلت له ليميت تو هاي، برضه هيعمل فاصل عند ال 12 مللي، وهتبان عندي حتة عدلة. تمام. وهتحكم في الزاوية بتاعة الأضلاع ديت عن طريق المؤشر. كل ما انزل ده كده، كل ما الراس اللي تحت البنين اللي فوق دي بتقل، والضلع زاويته بتنام. يعني لو رفعت كده زي ما احنا شايفين، لو رفعت للآخر بقى مربع معايا. طبعا بقى مربع زي بلان، شايفين مفهوش أي زاوية ميل معايا. طب لو قلت له ليميت وهو كده خبط في السقف. بصوا الزد بتاعه 600. 600 حاجة ضخمة. المهم، طب ايه موضوع سكين تو هاي؟ قالك هيظبط سكين تو هاي 12. بص انا عامله ازاي لحد فين. قالك ما انت راجل دارس حساب مثلثات. حساب المثلثات بيقولك ايه؟ طالما انت محدد الطول ده، يبقى انت ما تسألوش على الزاوية، يعني الزاوية ثابتة. بيحسب لك الزاوية بتاعت الأضلاع ديت على حسب ايه؟ على حسب الارتفاع اللي هو مسموح بيه معايا. بص نزلت طلعت وانا حياة لمن تنادي زي ما هو يا باشا. تمام. طب في ساعات بنلاقي حتة عدلة كده، بتيجي منين؟ بتيجي ان ده مش مربع، هو بالمنظر ده كده معايا. طب في موضوع كونستنت هاي هنا؟ طبعا فيه. بص كده، تو سكوير كونستنت هاي، بص نفس الكلام، نظبط عن 10 مللي. تمام. طب لو قلت له سكين تو هاي، هتلاقي فيها عجل واطي. شايفين الفرق؟ تمام.
خلينا بس نقول حاجة بسيطة في تطبيقات الأمر ده. الأمر ده طبعا في أوض كتير بتجيني بتبقى عبارة عن مهرمات، فأنت ممكن تحدد كده، تعمل المربعات بتاعتك مربعات، ها، محدش يعمل لي خطوط، لأن الأمر بتاعنا بيشتغل على أوبجكت مقفول. بتحدد المربعات كلها وبتعمل له سكوير سكيل تو هاي 12 مللي، ويبقى معاك بالمنظر ده كده. بس خلي بالك انك لازم تعمل بلان الاول، بلان بنسبة 5 مللي، عشان انت لو عملت كده ابلاي معايا وجيت عملت هنا كريت جري سكيل ورحت على شاشة ال2D، بصوا شايفين الاسود ده صفر، معنى كده انك هتيجي تحطها على المكنة لو انت شغال على نفس التخانة 12 مللي هتلاقي ده انفصل. فالناس تخلي بالها، يا اما تعمل ارضية تحت المهرم، يا اما تعمل تخانة اكبر من التخانة اللي هي شغالة عليها. يعني ده تخانة 12 تشتغل على 18 مللي وتخلي مؤشر الزد لفوق زي ما هنشرح التكويد. تابعونا. تمام. طب ايه تاني ممكن يتعمل؟ قالك الكوبوتونيه ممكن يتعمل من الامر ده. ازاي؟ تعالى كده نعمل كوبوتونيه سهل وبسيط. بلوك كوبي 5 5، فرق ما بينهم وليكن 15 كويس. تمام ماشي. نعمل تي يعني بالمنظر ده كده، ونعمل له جروب كنترول جي. تمام. هحدد ده واحدد ده واخش على الامر بتاعي واقول له راوند. بص عمل لي شكل عامل ازاي. معايا اقول له سكين تو هاي مثلا، واقول له هاي 18. تمام. طبعا الدوائر دي كانت المفروض تنقط شويه، بس انا ما بصممش، انا بوريكم الامر شغال ازاي عشان الرؤيه في الفيديو. معايا واقول له ابلاي. بعد كده اروح على لاير جديد واحدد دي. تمام. واظبط الزراير دي بسكين اقل من السكين بتاعي، اقول له مثلا سكين تو هاي وليكن 8 مللي. بقت عندي بالمنظر ده. معايا شكل كوبوتوني جديد. طيب يا سلام بقى لو طلعت واد ذكي مفيش منك اتنين وعملت دي اوفست. هتقولي ليه؟ هقولك عشان ما تجيش هنا وتفصل، هيبقى هنا بيبتدي من الصفر ودي منتهية في الصفر، فممكن لو انت شغال بالبونتر فقط تلاقيها فصلت معاك. طب الحل بتاعها ايه يا عم؟ الحل بتاعها اوفست فيكتور. تعمل اوفست بالمنظر ده كده. تمام. وزي ما انت كنترول جي معايا، وتقوم عامل الشيب اديتور راوند، بقى عندك بالمنظر ده كده سكيل تو هاي وليكن 8 مللي. نخفي الخطوط عشان الناس تشوف الدنيا بتاعتنا. هيبقى عندك بالشكل ده كده. تمام. نرفع ده كده شوية، خلي دي 10. الناس واخدة بالها من الأفكار والأبلاي. طبعا اد زي ما هي كنسل. طب يا عم افرض انا مش عايز الحز ده، هتجبرني اعملها اد ليه؟ اقول لك اعملها اد. انا بكلم واحد مبتدئ، مبكلمش واحد محترف. معايا؟ اعملها من اللاير وامشي ورايا. تمام.
بص ان زد عندي مش محصلة الصفر. عايز تبقى سيفت اكتر واكتر، هتدمج الاتنين دول مع بعض. هنعرف امر الدمج في الدرس الجاي. وهتخلي التخانة بتاعتهم 16 مللي، وتشغلهم مثلا على ام دي في 18 مللي، وهكذا. اتمنى يكون الشرح وافي وان انا عجبكم. شكرا للمشاهدة.